السلام عليكم، مرحبا، كل عام وانت بخير. هلا، هاك اكمش، شلونك؟ الحمد لله زين. اعطيني بوسه. بعد وحده. شو اسمك انت؟ محمد صادق عبود. محمد، هذا شاطر، ما اسم محمد صادق عبود، صح؟ صح. ايه محمد. نعم. شو تحب؟ كرة قدم. تلعب مع الطوبة؟ ايه. تحبها؟ زين، تحب تصير مثل يونس محمود؟ ما احب. تحب تصير مثل الهوار؟ ايه ذا الدفاع. ايه. انت دفاع، يعني على حسين رحيمه. ايه. هيجي. سلام شاكر. ايه سلام زين. شاكر. زين، خو ما تكسر؟ لا لا. صدق؟ لا والله. انا قالوا لي باللعبات يكسر هواية. لا. عندك فريق؟ ايه. فريقك شو اسمه؟ فريق احنا مو يعني فريق دريس هاي يعني بيناتنا نلعب. بيناتكم. إيه. فريق شعبي. إيه. بس يقولون ينكسر هواي باللعبات ويتعارك، مو؟ لا لا العرك لا. زين انت ريال وبرشلونة؟ برشلونة. وحبيبي برشلوني يموت ببرشلونة. يلا غني. تريد لكن أيوه. غير العيون. هاي يلا عيد عيدها. عن قلب الاسد بويول. قلب الاسد بويول، تدري انا ريالي؟ قاعد يمك؟ ليش؟ بس على مودك راح اصير برشلوني. اصير وين هديه؟ ياباني هديه لبرشلونة. غني لي حبيبي برشلوني وانطيك هاي الهدية من قناة هنا بغداد. حبيبي برشلوني. أيوة. يموت برشلوني. وانا مدريدي لكن أيوة. اغير العيون. ايوه. عادي قصيدة مثل اذا تريد على العراق، على اي يا ريت قصيدة على العراق، عم نعطيك هاي الهدية. قصيدتي من عنوان شوف الصار ويصير، اخوك انا وشريكك بالمعاناة، نفس رحة حزن بقلوبنا تدير، وعلى جروح الوطن زرعونا ستلاس، سقونا الموت مو جت النواعير، خضرنا وكبرنا وصرنا شجرات، وعلينا تحزمت فوس ومناشير، مثل لف الحطب شدونا كارات، وخذون تاف لحلوق التنانير، دخل ليدك بدي ننسى الخلافات قبل لا تختلف بنا المقادير، تراهم خذوا يوسف والوقت فات، دخل نوصل قبلهم ندفن البير، تقلب البومك وشوف التصاوير، قبل هالهولة امك تبكي دمعات، لأن زفوك بهدوم والمقاوير، وعلى جروف الوطن لا تنتمي الغير، صناديق العتاد تصير رحلات، شظايا بيوتنا يصيرن طباشير، دخل نرسم وطن ما بي متاهات، بعد صوت المدافع بذن مامات، وبعد دومنا ريحة شواجير، تراكب طعنتي تحتاج مرات، تفتت لوج طعنات البسامير، تفتت لوج طعنات البسامير. شوف انت بكيتني على القصيدة هاي. انت تحب العراق صح؟ نعم. شوف انت اصغر. بلدي. ها؟ بلدي. احنا كنا نحب بلدنا، انت اصغر طفل وقاعد تحكي هذا الحكي، بس عيننا على الكبار اللي ان شاء الله ياخذون عبره من هذا الطفل. حمودي الورده. ان شاء الله. ما بي غير عافية وتقوم. الله يعافيك. قوم بصحة لعابه اكو؟ لعابه، جيبوا لعابه. انا لعابه. هسه اخذ هذا الاورج، هذا اورج حلو. لعابه لاختي الصغيرة. لعابه لاختي الصغيرة. تفكر باخته، تحبها؟ ايه. شو اسمها؟ نرجس. هي تحبك؟ ايه. خاطرها يوميا تخابر. ها؟ يوميا تخابرني. تخابرك؟ ايه لان صار لي شهر نايم. مو. شو تقول لك؟ شو تقول لي؟ شو تقول له؟ شو تقول له؟ اختي خطية تدعي لي، تقول لي جاي ادعي لك، هي عمرها 4 سنين خطية والله، تقول لي جاي ادعي لك يوم نبقى خطية. يلا انت سبع هسه. الله كريم. مو؟ قوم اشرب حليب وصير سبع الله كريم. مو؟ عمو تروح يمها وتلعب وياها والفريق مالتك ترجع له، بس انا اصير المدرب مالتكم. ان شاء الله. مو؟ ولو انت برشلوني. يلا اعطيني بوسه. شو تقول القناة هنا بغداد؟ نشكر قناة بغداد على هذه المبادرة الجميلة والتفريح للأطفال الذين تعرضوا لهذا المرض اللوكيميا. نشكر قناة هنا بغداد على هذه المبادرة الجميلة. شكرا. طبعا هاي اللعابه حمودي رايدها لاخته، بس اعطيه اياه لان اخته تخابر عليه يوميا، تطمئن عليه. هسه يعني هو شوف هاي شايل هم اخته. هذا حمودي البطل السبع. حمودي حبيبي، هاي هديه مال اختك حبيبي، وتخابرها من تخابرك قول لها عمو رزاق يسلم عليك ودز لك هديه. الله يسلمك. okay يلا، واريد اجيك هناك للبيت وللفريق مالتك ونلعب سوا. ان شاء الله. يلا يلا حبيبي، مع السلامه، مع السلامه.